بونسوار ميزامي كومونتا ليفو، اهلا بيكم في سلسلة اتكلم هنتعلم فرنساوي. هناخد جملة كده. لو انا بقول لها قولي اللي بيحصل هنا، دخلتي لقيت الدنيا متدربكه، اخواتك جايبين صحابهم وعاملين البيت ايه، مبوظينه خالص، قلبين الدنيا فتتوا ليه يا جماعه اللي بيحصل هنا ده. مثلا المدرس بيدخل الفصل يلاقي الديسكات الطلبه مش عارفه ايه اللي بيحصل هنا ده، فطبعا ده تعبير بتستخدميه للاستياء. فانا بقول لها دي موا، بقول لي واحد. هنا الجمله دي كاني بكلم شخص واحد بس. دي موا يعني قول لي، حدثني. الاس اتفقنا ما بتتنطقش. دي موا ce qui se passe. ce qui se passe. قول لي ما الذي يحدث. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. يبقى se passe دي يعني يحدث. ce qui الذي، ربط هنا ضمير وصل. dis-moi أخبرني ce qui se passe. dis-moi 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 ce qui se passe. أسرع بقى كده. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. فانت تحس ان الاغنيه فيها اس كلها ماشيه كده ايه، عماله ترقص يعني. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. تخيل نفسك حفظت الجمله دي بنفس السرعه دي وبتقولها لحد من صحابك او بتقولها لواحده من صحباتك او في بيتك، في مامتك، اخوك، اي حد، هتحس بالجمال والمتعه. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. يبقى الفرنساوي لغه موسيقيه، ندخل كده على الودان ونسمع. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe يعني اخبرني ايه اللي بيحصل بالظبط. طيب انا لو عايزه اقول لحد انا اوعدك ان انا هعمل ده او اوعدك، باباكي قال لك حاول تقول حاضر يا بابا اوعدك، مامتك اوعدك. الوعد ان انت تنفذي الحاجه اللي هو قالها في الوقت اللي هو هيقول عليه. تمام. فانا بقول هنا ايه je te promets. je te ديت يعني بتكلمي الشخص اللي قدامك اللي هو انت، انا وانت هنا مفعول. je te promets. promets يعني يوعد، اللي هو verbe promettre. تمام. يبقى je te promets. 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 أسرع. je te promets. je te promets. je te promets. الجو والت يبقى هنا الجو مضمومة، تو مضمومة شوية. promets لا نطقش لا الت ولا الأس. تمام. je te promets. je te promets أوعدك أو أوعدك. je te promets أعدك أو أعدك. je te promets. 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 يبقى أول جملة قلنا فيها نغمة فيها السس ماشية. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. dis-moi ce qui se passe. التاني je te promets. je te promets. فهالته كده تحسها عاملة حاجة في النص كده. je te promets لأن حرف الت والدي والاس والاكس الحروف دي لها صدى صوت معين. الت والدي من الحروف القاطعة اللي بتقطع الكلام. جت يعني في صوت قاطع كده. je te promets. je te promets. je te promets. داكور. طيب هنا بقى في الافلام الكرتون بنشوف كده مثلا سندريلا وبنشوف الاميره والوحش ونشوف كذا. لو عايزه اقول لحد هو انت الامير، الامير بتاع المملكه، يبقى هقول له هنا ايه tu es le prince. tu es le prince. tu es دي كانها ايه بالانجليزي le prince. tu es le prince. oui يعني ايوه. tu es le prince. oui شيل كلمه برنس واحط اي حاجه. tu es le professeur انت المعلم. oui بس هنا بتكلم مع شخص عادي اعرفه لان تشو عاديه مش الاحترام، يعني ايه مفيش بينه وبين الشخص تكلفه، عادي بينا صداقه كده وحاجه حلوه. تشو البرنس ممكن اقولها لاخويا انت الامير هنا في البيت ولا ايه، انت اللي بتؤمر روتيني. tu es le prince. oui tu es le prince. oui tu es le prince. oui يبقى dis-moi ce qui se passe. je te promets. tu es le prince. oui tu es le prince. oui طيب الأميرة اسمها ايه؟ برانسيس. tu es la princesse. انت الأميرة تقول لك وي. تمام. يبقى هنا شبه دي بالظبط بس بزود لها اس. tu es la princesse. princesse بنقولها بالعربي برنسيسة. طيب الجملة الأخيرة دي لما واحدة صاحبتي تكون مثلا عندي مثلا ومشت من غير ما تقول لي، مثلا احنا متفقين على مكان نروح نقعد فيه كافيه ولا حاجة مثلا او مطعم، فبعدين جت واحدة صاحبتنا قالت لي انا رايحة الحمام، قامت على اساس انها تغسل ايديها وبعد كده مشيت، فانا اقول لها انت ازاي تمشي ما تقوليليش ليه مشيتي من غير ما تقولي. طبعا من غير ما تقولي دي يبقى باللغة لماذا غادرت دون سابق انذار. فانا بقول هنا pourquoi. pourquoi
يعني لماذا pourquoi، فأنا بخطفها أقول pourquoi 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 pourquoi. تمام. pourquoi باكلها كمان pourquoi بضغطها ببعضها كده. es-tu parti es-tu parti يعني مشيت sans بدون prévenir. pourquoi es-tu parti sans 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 prévenir. ليه مشيت من غير ما تقول pourquoi es-tu parti sans prévenir. pourquoi es-tu parti sans prévenir. وخلي نبرة صوت السؤال. dis-moi ce qui se passe. هنا فيها حزم وجدية. قول لي اللي بيحصل ايه. je te promets أوعدك. فيها لطافة. tu le prince فيها تعجب. انت الأمير. oui. هنا بقى السؤال هنا فيه زعل. pourquoi es-tu parti sans prévenir. pourquoi es-tu parti sans prévenir. ليه انت مشيت من غير ما تقول. pourquoi es-tu parti sans prévenir. pourquoi es-tu parti sans prévenir. pourquoi es-tu parti sans prévenir. تمام. يبقى احنا خدنا كده 6 جمل 3 فيديو وهنا 4 يبقى 7 جمل. جمل جدا كويسين جدا. انا ممكن استخدمهم في حياتي مع اخواتي مع اي حد. مش لازم نكون عارفين كل كلمة وكل معنى. انا بتعلم كلمات من خلال ما باخد الجمل. ودي الجمل بتاعت افلام ومسلسلات انا بجيبها لكم عشان اللي بتمشي في حياتي في بيتي في الشارع وكده يعني. تمام. يبقى ان شاء الله موعدنا مع فيديو اخر فيه حاجات مفيدة حلوة جدا خالص هتعجبكم. اوفر.